السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Normalement ما bon, c'est un peu déconseillé pour moi اني باش نعمل vidéo، mais ال vidéo هذيا لازمني نعملها، ال message لازم يوصل. كتبت، حاولت نعدي les messages الكل وحاولوا ناس معينة، لكن شيء يظهر لي ال message مش قاعد يوصل. لازم يوصل le maximum لبرشا عباد. اسمعوني بالقدا، يفرحكم، راهو باش يوصل جنرال عمار، راهو باش يوصل راجل كيما الهيبة اللي عنده، راهو انسان باش يوصل يهبط للشعب ويتكلم هكاكا. راهو فما alerte rouge، راهو يا ولادي فما alerte rouge راهي قاعدة باش تصير. الواحد القافله، قافله الحرية اللي خرجت، كان حبوا يوقفوها ال militaires راهم وقفوها من الاول، اما هما ما وقفوهاش، كان عندهم ثقة في الشعب باش انه ما يخوضش. ما وقفوهاش، كان عندهم ثقة فيكم يا شعب تونس. ال militaires راهو جنرال عمار غامر بحياته، راهو غامر بحياته، راهو انتوما فما خفايا، لازمكم الخفايا. يا ربي واحد كيفاش باش يعدي ال message يا ولادي؟ من الاول تبعوا الفيديوهات نتاعي من الاول، اش قعدت نقول لكم؟ فما حاجات خليو الكبار تتكلم، اسمعوا. جنرال عمار يوصل يهبط يتكلموا فيه هكاكا، يا ربي يا ربي، راهو c'est pas n'importe qui، راهو باش يوصل يجي يتكلم مع الشعب، c'est pas n'importe qui اللي هبط لكم وحكى معاكم. وبربي ومن فضلكم ما نحب حتى انسان يقارن جنرال عمار بجنرال زين الفاسقين. جنرال عمار انسان محترم، انسان honnête ويحب تونس. يا ولادي تعرفوا اش معناتها؟ راهو ما يحبوش ياخذوا. جنرال عمار كان عينه في حاجة ولا un pouvoir راهو خذاه من قبل ما يتيح زين العابدين. انتوما ما عندكمش ثقة في كلامي. وقت اللي تكلمت اول مرة من قبل ما يتيح زين العابدين بن علي قلت لكم ما تخافوش، راهو حتى من militaire ما خرجه لكمش، راهو ال militaire معاكم، راهو مع الشعب. على هذاك ما خرجش ال militaire من الاول، قاعد يستعمل في الميليشيات وفي البوليسيه وفي الباب في الامن. ما صدقتونيش وسبيتوني، باهي ميسالش مش مشكل، انا تسبوني، سبوني مواطنه كيفكم، فما حتى مشكل سبوني يعني. mais قلت بعد جيت وقلت لكم راهو الجيش اذا كان باش يخرج تعاملوا معاه وتعاونوا معاه، راهو الجيش معاكم، الجيش effectivement معاكم. يظهر لي ظهر، يظهر لي ما خانكمش، يظهر لي مدلكم يدو. et malgré cela ما عندكمش وقتها فيها الثقة، ومن بعد ريتو بعينيكم، قلت لكم la TCE، la TCE هاكم ريتو بعينيكم. كل حاجة نقولها لكم ومن بعد تراو بعينيكم، انا وناس اخرين. ما تخليوش الناس اللي تعمل لكم في ال poudre aux yeux، هالجماعه هذوما اللي مطالبهم كل شيء مش عاجبهم، وعاملين فيها معارضة، احزاب المعارضة نتاع وذني، وانا من المعارضة وانا نعارض وانا يزيو من المعارضة. تجي المعارضة تجي كل شيء، كل شيء في وقته، chaque chose en son temps، كل حاجة في وقتها، حاجة من غير وقتها راهي تتقلب بالعكسها. حطوها في بالكم، فما كلام، فما حاجات، فما قواعد معينة في الدنيا هكاك تصير. عندكم حطوا ربي في بالكم، حطوا الصبر في بالكم، ما تخليوش الثورة نتاعكم تهرب من يديكم، راهو بلادكم باش تمشي. يا رب باش نفهمكم، بلادكم باش تمشي من يديكم، راهو باش يوصل جنرال عمار راهو باش يهبط، يوصل باش يتكلم ويقول له اعطاكم des indices، افهموني بالكدا وتبعوني، اعطاكم des indices، عاودوا اسمعوا en boucle ce qu'il est en train de dire، وما خلاوهش ناس تتكلم، يتكلم، عطاكم des indices، قال لكم فما اذا كان هكايا باش يصير فراغ هكايا راهو الثورة باش تتنحى من يجيكم، وراهو فما شكون باش يدخلوا لها البلاد، وفما شكون باش يجيو ils vont s'imposer، تحبوا ولا تكرهوا، il suffit طاف، il suffit حبوا يدخلوا لها. نزيد نعطيكم انا message bien clair malgré que je prends le risque، نقول لكم حاجة، تعرفوا كان يحبوا يدخلوا لها الناس المعينة اللي يحكي عليهم، والله. رغم انفي وانفك ورغم انف شنو تحبوا انتم. مش تقولوا تخرجوا بالسكاكن وبالواحد، والله لا عاد يتكلم حتى حد، و ça sera trop tard وفات الحكاية. ومش تقولوا ثورة ومش تقولوا واحد، راهو فما ناس اكبر، فما ناس اعقل، فما ناس تخمم. علاش تحبوا الناس كلها تتقتل؟ علاش بالنسبة لكم المناضلين كلهم لازم يتقتل؟ فما ناس تتقتل في سبيل النضال، فما ناس تخمم بعقلها، فما الناس كل قاعدين يناضلوا، فما ناس يناضلوا بعقلهم، فما ناس يناضلوا ببدنهم، فما ناس كل واحد باش يناضل، باش ربي عطاه يناضل. سبحان ربك عطاه كل واحد حاجة فاش باش يستعملها. جنرال عمار وقت اللي نعطيكم حاجة اخرى، جنرال عمار خاطر بحياته راه. جنرال عمار صار الطلاق بين الحكومة نتاع بن علي وبين الجيش من وقت اللي الحكومة نتاع بن علي قتلت جماعة الهليكوبتر les colonels و les généraux اللي ماتوا راه. من وقتها صار طلاق كبير، وصارت عدم ثقة بيناتهم وصار الطلاق. جنرال عمار معناتها كان ينجم يمشي فيها كيما مشاو les généraux الاخرين les colonels الاخرين اللي تقتلوا ودزوها في accident، وبرا انتم فقتوا بها ال accident هذيك. ماكم من بعد مده قلتوا peut-être فما وبديتوا تفهموها بعد مده. ما تخليوش توا كلام جنرال عمار تفهموه بعد مده وقت اللي ça sera trop tard وتقولوا يا ريتنا سمعنا كلامه. الراجل راهو يحب تونس، الراجل لازمكم تحترموه، راجل يعرف de quoi il parle، قاعد يعرف على شنو يحكي. راه فما حاجات نتوما ما تراوهمش، ورا ال télé ورا الواحد ورا tout ce que vous voyez. فما حاجات كيما فما شكون جاي الايامات هذو من تونس من امريكا، قاعدين تراو في الضحكة في ال télé وفي الكلام ال normal، ما تنجموش تعرفوا شنو هو اللي صاير من في القفا. باش يوصل تجي امريكا راهي مش بتعمل، ماهيش بتحبش تدخل لتونس. طب mais نتوما باش تحلوا بواب، نتوما كل شيء تحبوه توا توا باش تحلوا بواب كبيرة. الثغرة هذيك فما des vautours يستناو فيها، ما تخليوهاش الثغرة هذيك تكبر. حاولوا افهموا كي يتكلموا ناس يعرفوا، ils sont des experts. فما ناس لازمهم تقول ايه، ربي خلق هكاكا، تحبوا ولا تكرهوا ربي خلق هكاكا سبحانه، الدنيا ماشية هكاك. فما نظام معينة. اسألوا أهل الذكر، أهل الذكر هما اسألوهم اسمعوا كلامهم باش وصل لخرج هكاكا. جنرال عمار باش وصل لخرج هكاكا c'est pas facile. انا مش مربوحي حتى شيء في هذا كله. حبيتوا تخسروا الثورة نتاعكم هذيك، البلاد كلها باش تمشي. Ça fait mal au cœur، شيء يوجع القلب، والله شيء يوجع القلب. Mais bon باش تقعدوا concentrés على هذاك وعلى هذاك، حتى من جنرال عمار يحكيو معاه هكاك وتقريب باش تسبوه وسبان، مش قريب تسبوه، فما شكون سبوه؟ الناس كل ولاو القعدة نتاعكم. باهي، بن علي dégage وفهمنا، طرابلسي dégage وفهمنا، هذاك dégage، l'RCD dégage وفهمنا، la TCE OK on est d'accord، كلنا on est d'accord de ça، mais الناس كلهم dégage. انا تكلمت، فما شكون ils étaient d'accord، فما شكون ماذا بهم يقولوا لي dégage. يا خويا فهمنا، نكملوا زاد جنرال عمار كملوا نقولوا له dégage. اش خليتوا فيها البلاد؟ اشكون الدماغات اللي باش توا البلاد اللي باش يعرفوا شنو اللي باش يصير لها؟ شكون الدماغات اللي باش تقعد تخمم توا اللي قاعدين يعرفوا شنو قاعد صاير وشنو الخفايا؟ خلي ثقتكم بربي كبيرة، وخلي ثقتكم زاده بالراجل هذايا honnête، واحترامكم ليه احترموه، احترموا اش قاعد يقول، وما تسالوهش ياسر على كل شيء وشكون وشكون وكيفاش. الراجل خرج من عقله، ما يعملش des discours. راه جنرال عمار راهو ما يعملش des discours، c'est pas un homme اللي يعمل des discours، مش مستانس ب les discours. جنرال عمار c'est un homme اللي 1 plus 1 égal 2. تلز وجا ويلحلح بيكم، ce qui m'a fait mal. نكمل لكم وما عادش باش نطول كهو يس. Ce qui m'a fait mal، هاو الحاجة اللي وجعتني برشا. وان شاء الله توجع كل تونسي توا باش يفطن، باش يفهمني شنو نحكي. راهو بن علي قاعد يتفرج في برشا حاجات، راهي ليلى بن علي قاعدة تتفرج، راهو طرابلسي قاعدين يتفرجوا، ما تخليهمش قاعدين يشمتوا، راهم يراو هكاكا كيفاش تحكيو مع الجنرال عمار، راهم قاعدين يضحكوا ويشمتوا. تحبوا تنتقموا من بن علي؟ اسمعوا كلام جنرال عمار. تحبوا تنتقموا من بن علي وجماعته؟ اسمعوا كلام جنرال عمار. ما تخليوش بن علي يضحك، قاعد شامت. واللي حب يسمع كلامي يسمع. واخر فيديو انا باش نعملها à moins que ان شاء الله كل شيء يمشي كيما نحبوا الكلنا التوانسة من بعضنا ونمشيو vers le mieux، وقتها pour féliciter. mais حد الان عطيت les signes الكل، هانا قاعدين توا في كندا وان شاء الله ونجيبوهم لكم. تحبوا شنو العداله؟ ça prend du temps، نجيبوا لهم لكم الطرابلسي من الكندا، قاعدين on fait tout ce qu'il faut. Les اقوى des journalistes البارح يتكلموا في ال téléjournal، اقوى des journalistes تكلموا ومشاو قاعدين ils bataillent. C'est une bataille كبيرة توا صايره، نستناو juste بشوية بشويه. انا اللي ننصحكم توا بشوية بشويه، يعيشكم يفضلكم. C'est une procédure longue، بشوية بشوية كل شيء يجي étape par étape، نمشيو ديما كل شيء étape par étape. توا اللي عنده وثيقه، اللي عنده حاجة يخبيها عنده، خلي تريض شوية البلاد، وحتى شيء ما هو ضايع، راه حتى شيء ما هو باش يضيع. الراجل عطاكم كلمته وسالتوه، قلتوا له شكون يضمن لنا؟ قال لكم انا نضمن، انا نضمن. قال لكم ماهوش يفدلك كي قالها راجل نطق يرى في الخطر. بلاد باش تمشي، بلاد باش تستعمر بالعربية، وانتم احرار. وهذايا ال message نتاعي ان شاء الله تعدى وان شاء الله تفهموه. وبرشا ناس، فما برشا برشا، heureusement فما برشا فاهمين، واللي فاهم بربي فهم، اللي مش فاهم et ainsi de suite. وهكاك ننقذوها الثورة نتاعنا. يعيشكم وبربي جيتكم بجاه الاله الخالق، ما اكثر شيء من هكا، بجاه الاله الخالق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.